الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا، إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا
وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم كرم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم عظم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد. يا حبيب التوابين تب علينا ويا أمان الخائفين آمنا ويا دليل المتحيرين دلنا ويا غافر المذنبين اغفر لنا ذنوبنا وكفر عن سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم استر عيوبنا. اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم احفظ قلوبنا. اللهم اشرح صدورنا. اللهم نذر قبورنا. اللهم بجد وجوهنا. اللهم يسر أمورنا. اللهم حصل مرادنا. اللهم تمم تقيرنا. اللهم نجنا مما نخاف. يا حفي الألطاف ويا واسع المغفرة. اللهم احفظنا من العلة في الغربة. اللهم اقذف في قلبي رجاءك واقطع رجائي عمن سواك حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم ما ضعفت عنه قوتي وقصر عنه عملي ولم تنتهي إليه رغبتي ولم تبلغه مسالتي ولم يجر على لساني ممن أعطيت أحدا من الأولين والآخرين من اليقين.
فخصني به يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي خلقي وطيب لي كسبي وقنعني بما رزقتني ولا تذهب قلبي إلى شيء صرفته عني. بسم الله على ديني ونفسي وبلدي وأهلي. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ودود يا ودود يا ودود، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. قل هو الله أحد، يحبونهم كحب الله، والذين آمنوا وشد حبا لله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لله الحمد رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين. وله العظمة في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الملك رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين. وله النور في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وفي سبيل الله وعلى ملة رسول الله. اللهم إليك أسلمت نفسي
وإليك وجهت وجهي وإليك فوضعت أمري فاحفظني بحفظ الإيمان من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي ومن تحتي وادفع عني بحولك وقوتك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. عدد ما كان وعد ما يكون وعدد الحركات والسكون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. أنت الله لا إله إلا أنت رب العالمين. أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. أنت الله لا إله إلا أنت العلي الكبير. أنت الله لا إله إلا أنت ملك يوم الدين. أنت الله لا إله إلا أنت الغفور الرحيم. أنت الله لا إله إلا أنت العزيز الحكيم. أنت الله لا إله إلا أنت منك بدء الخلق وإليك يعود. أنت الله الذي لا إله إلا أنت لم تزل ولم تزال. أنت الله الذي لا إله إلا أنت خالق الخير والشر. أنت الله لا إله إلا أنت خالق الجنة والنار. أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. أنت الله الخالق البارئ المصور. لك الأسماء الحسنى يسبح لك ما في السماوات والأرض وأنت العزيز الحكيم. أنت الله لا إله إلا أنت الكبير المتعال والكبرياء
بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله ربي وارحمني أستغفر الله ربي وارحمني وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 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 اللهم صل على محمد عبدك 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 يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل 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 أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي وأتوب إليه أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا هو الرحمن الرحيم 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 اللهم صل على محمد وعلى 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 حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله الحليم الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم
فكيف كان نكير فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نظير فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله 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 لا حول ولا قوة إلا بالله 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 سبحان الله وبحمده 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 حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله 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 أستغفر الله ربي وأتوب إليه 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا ودود يا ودود الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين قل هو الله أحد يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم اجعل صلاتك وبركاتك على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم إني ضعيف فقبج في ردائك ضعفي وخذ إلى الخير بناصيتي واجعل الإسلام منتهى رضاي اللهم إني ضعيف فقوني وإني غليل فأعزني وإني فقير فأغنني يا أرحم الراحمين الحمد لله على سابغ نعم الله يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم وعلى قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا
وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا وقالوا وإذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو قل عسى أن يكون قريبا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنت الله الملك الحق الذي لا إله إلا أنت ربي وأنا عبدك عملت سوءا وظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا كلها فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب يا غفور يا شكور يا حليم يا كريم يا حكيم اللهم إني أحمدك وأنتني الحمد أهل على ما خصصتني به من وواهب الرغائب وأوصلت إلي من فضائل الصائم وأوصلت إلي من فضائل الصلاة وأوليسني به من إحسانك وبأوتني به من مزنه الصدق وأنلتني به من مننك الواصلة إلي وأحسنت إلي من اندفاع البلشة عني والتوفيق لي والإجابة للدعاء حين أناديك داعيا وأناجيك راغبا وأدعوك ضارعا مدافيا وحين أرجوك راجيا فأجدك في المواطن كلها لي جارا حاضرا حافظا خفيا بارا رؤوفا وفي الأمور كلها لي ناصرا وناظرا وللخطايا والذنوب غافرا وللعيوب ساترا لم أعدم عني عونك وبرؤك وخيرك لي وإحسانك عني طرفت عني منذ أرسلتني دار الاختيار
والفكر والاعتبار ولتنظر إلي فيما أقدم إليك لدار القرار فأنا عتيقك يا مولاي من جميع المضار والمضار والمصائب والمعايب واللباسم والنبائب والشدائد والعموم التي قد ساغرتني فيها الغموم بمعاريض أصناف البلاء مضروب جهد القدام وشماتة الأعدام لا أذكرك منك إلا الجميل ولم منك إلا التفضيل خيرك لي شامل وسمعك لي كامل ولطفك لي كافل وفضلك على متواتر ونعمك عندي متصلة وآياتك لدي متكاثرة لم تخفز جواري وصدقت رجائي وصاحبت أسفاري وأكرمت أحضاري وأشفيت أمراضي وعافيت أعضائي وأحسنت منقلبي ومسواي ولم تشمت بي أعدائي ورميت من رماني بسوء وكفيتني شر من عاداني فحمدي لك واصب وصل وسنائي عليك متواتر ضاعم من الدهر إلى الدهر بألوان التسبيح وأنواع التقديس لك خالصا لذكرك ومرضيا لك بناصاع التوحيد والتحميد وإخلاص التفريد وإمحاد القرب والتمجيد بتول التعبد والتعديد لم تعن في قدرتك ولم تشارك في آلهتك ولم تعلم لك مائية ولا ماهية فتكون للأشياء المختلفة متجانسا ولم تعاين إذا حبست الأشياء. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة
فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تسمع فيها ولا تضحى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى.